أهلا وسهلا بكم في قناتي هانور آرت. هنكمل الجزء الخامس والأخير من عمل الشنطة. بعد ما خلصت البطانة أبدأ أربط أجزاء الشنطة. في بس ملحوظة مهمة وأنا بربط الشنطة، أنا محتاجة 5 خيوط. الجزء ده ليه خيط لوحده، وطرف الخيط بيدخل من هنا ما بين غرز الربط، ومن الناحية التانية بيدخل ما بين غرز الربط، وده خيط بيمشي في الاتجاه ده وخيط بيمشي في الاتجاه ده. طيب يبقى الرابطة دي خدي بالك هنا ماشية في الربط لغاية فين؟ لغاية هنا. ده خيط بادئ من هنا ومنتهي هنا، وسبت طرف الخيط هدخله في غرز الربط زي ما هنشوف دلوقتي. بس الخيط اللي هو اللي على طرف الشنطة طرفه دخل جوه ما بين الغرز، ومن الناحية التانية طرف الخيط ده دخل ما بين الغرز. يبقى الخيط ده خيط منفصل لوحده، تمام، علشان اقفل كل اطراف البلاستيك. يبقى خدي بالك ان ده ماشي في الاتجاه دوت، وابدأي بخيط، يعني اربطي بخيط طوله حوالي كده يعني 70 سنتيمتر او متر الا ربع علشان ما يقصرش معاكي. ابدأ الربط من اول هنا، من اول مربع موجود في الزوايا. بسحب الخيط، طرف الخيط بثبته من الناحية التانية وبدخله ما بين غرز الربط، طرف الخيط ده، وبعدين بدخل طرف الخيط في المربع المقابل ليه وبسحب الخيط، وبعدين بدخله مرة تانية في نفس المربع اللي بدأت فيه. ليه في نفس المربع؟ لأن المربعات الموجودة في المنحنيات مربعات كبيرة، بتعامل معاها على إن هي مربعين اتنين. شايفة هنا كل مربع هنا موجود في المنحنى مربعات كبيرة. المنحنى التاني أو جنب الشنطة المربعات فيه صغيرة، فبدخل فيه الخيط مرة واحدة بس. يبقى هنا دخلت الخيط في الجزء اليمين مرتين، وفي الجزء الشمال ودخلت الخيط مرة واحدة بس لأن المربعات صغيرة. وخلي بالي وانا بربط ان طرف الخيط من جوه بيدخل ما بين الغرز. بكرر نفس الخطوة. معايا هنا مربع كبير، بسحب منه الخيط، بدخله في المربع المقابل ليه واسحب الخيط. طرف الخيط من جوه بيدخل ما بين الغرز، وارجع ادخل طرف الخيط مرة تانية في نفس المربع لانه مربع كبير. لو بتدخلي الخيط في مربع كبير مرة واحدة البلاستيك بيظهر وبيكون باين، وبتلاحظي ان في فراغات واضحة. الطريقة ديت بتغطي البلاستيك تماما. لو انت محددة طرف الخيط طويل شوية تقدري تقفلي بالشكل ده، ان انت تمسكي اطراف البلاستيك مع بعض من بره وتسحبي تدخلي طرف الخيط زي الابرة بالشكل ده. لو مش عارفة تعملي كده امسكي كل مربع دخلي فيه الخيط لوحده، ما تدخلهمش مع بعض. عايزة اوضح لك هنا ان الخيط شايفة دخل هنا مرتين في كل مربع كبير، دخل هنا مرتين والمربع هنا مرتين، من الناحية التانية مرة واحدة بس. شايفة ملاحظة الفرق؟ يعني إلى حد ما بيغطي البلاستيك تماما. طبعا عشان انا مقربة في البلاستيك يعني شوية باين حاجات بسيطة، بس الطريقة ديت بتغطي البلاستيك.
انتهيت من المربعات الكبيرة الموجودة في المنحنيات. أبدأ أدخل خيط واحد في كل مربع من الناحيتين، لأن هنا المربعات صغيرة مش محتاجة أدخل الخيط مرتين. وصلت لجوانب الشنطة أو طرف الجوانب. عندي طرف خيط اتكلمت عنه قبل كده كان متبقي معايا. خلي بالي هنا هدخل طرف الخيط ده ما بين الغرز. طرف الخيط اللي متبقي معايا هدخله ما بين الغرز واكمل الربط. خلصت الربط، أبدأ ألف الخيط على أطراف البلاستيك أو على حواف البلاستيك وغطيها تماما.
كده وصلت للزوايا. دايما الجزء ده من البطانة مش بخيطه، بسيبه وابدأ اقص اطراف الخيط، بقصرها اكتر من كده كمان علشان ادخلها تحت البطانة والزقها، وبعدين ابدأ اخيط. انا هنا هضطر افك البطانة كمان عشان اعرف الزق طرف الخيط. هقص البطانة جزء كمان علشان اسيب مسافة لتثبيت طرف الخيط، بعد كده ارجع اخيط البطانة مرة تانية. ومن الناحية التانية نفس الخطوات. الشنطة دي استهلكت معايا قد ايه من الخيط؟ استهلكت معايا حوالي 300 جرام لان مقاس الشبك كبير. لو معاكي مقاس وسط هتحتاجي بكرة واحدة بس 250 جرام. هركب قفل المسطرة وبدخله في النص بالظبط، بضغط عليه بالشكل ده. قفل المسطرة بيصلح الانعواج الموجود في البلاستيك الموجود في النص دلوقتي، بسبب ان المربعات قريبة من الاطراف، غرز المربعات. لو مش متوفر عندك قفل المسطرة، اعملي غرز المربعات بعيدة عن الأطراف البلاستيك زي ما اتكلمت عنها قبل كده علشان ما يحصلش أي نواج. والقفل المسطرة بيكون معاه 3 مسامير بيتربطوا من جوه، باخد كل مسمار وبربطه من الناحية التانية. اربطي المسمار لغاية لما يجيب آخره، أقصى ما عندك اربطي المسمار لجوه. أبدأ أركب الجزء التاني من القفل وأحدد مكانه في الجزء التاني من الشنطة. أحاول أظبط
قفلة الشنطة، خليها تقفل كويس في النص بالظبط. بعد كده بدخل الجزء التاني من القفل. الأطراف المعدن مش بقفلها دلوقتي، بسيبها بعد كده، بستنى لما أكون اتأكدت تماما إن الشنطة بتقفل مظبوط، مفيش أي انعواج أو في أي غلط في التركيب. يعني دلوقتي مش قافلة الأطراف المعدن من جوه الشنطة، سايباها. بعد ما بتأكد إن أنا قفلت صح، بروح بقى إيه أجيب البنزة أو بقفلها بإيدي تحت البطانة، بتني الأطراف المعدن تحت البطانة. ركبت السلسلة المعدن، وكده أكون انتهيت من عمل الشنطة. لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. اكتبوا لي في التعليقات آرائكم وأسئلتكم وإيه المشاكل اللي حصلت معاكم وانتوا بتشتغلوا، برحب جدا بأسئلتكم. وما تنسوش تتابعوني في فيديو جديد وفكرة جديدة إن شاء الله. وما تنسوش تتابعوني في فيديو جديد وفكرة جديدة إن شاء الله.